مثلكم. أنا بفرجيكم، ما حدا منكم رح يبقى على كرسته. درة the revenge 2. The revenge 2. The revenge 2. افتكرتوا درة انتهت وخلصت مهمتها، إيه انتوا غلطانين. درة ما بتموت، درة مثل طائر الفينيق بترجع من قلب النار، بترجع بتحلق أقوى وأعلى. كيفكن يا حلوين؟ فرحتوا كثير الأسبوع الماضي لما شفتوني عم بتعذب. الليلة ما رح تفرحوا، الليلة رح تبكوا، كلكن رح تبكوا. يا عيب الشوم، ما حدا قال كلمة منيحة عني. تطلب بالغربال، اطلب لو بتغرب لهم، دولابك لو مرة مال ما بيبقى واحد منهم. اي والله حكم. سألوني ليش؟ ليش؟ ايه بقلكن ليش. بهالمرحلة بدنا نختار 3 و2 رح يفلوا هالاسبوع. ما حدا رح ينام ولا يغمض له جفن. الليلة درة استعادت مجدها، درة اللي بتتحكم بكل شيء. كل واحد منكم شمت فيي الاسبوع الماضي، الليلة رح يدفع الثمن. الله. والثمن صار غالي لانه صار عددكم قليل، والليلة 3 منكم رح يكونوا بدايرة الخطر. كل شيء بطني بيوجعني. ايه بطني بيوجعني. فاتحين لي اذاعة بالاكاديميه وامبارح تلفزيون ما بتنحضروا. No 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 no. شو يا نسيم؟ ضعفان كثير يا تقبرني. Thank you. تا طعميك، تا طعميك، تا غلغل فيك، تا تا تا. اقول لك انت واحد منهم. ايه. شو كنت عم تغني؟ خلص طارق. خلص طارق، طفي نارك، اعمل لي فيها عنيف، كبيتها من راس الدرج. طفي نارك، انا رح اشويك بنار الليل. يشوي قلبك ان شاء الله. اعمل لي فيها مدرب رياضة، اي والله لخليك الليلة تنط على اجر وحدة. انا مين بطفي ناري؟ والله لاخذ طاري منكم كلكم. رافائيل حبيبتي، عم تقلي خليهم يدعوسوكي وعم تغني لي لاركب حدك يا الموتور. شو رايك تركب الموتور وتخليه يجيبك لعند دردر؟ يا حياتي هون رح تكون مبسوط، لا مشاكل ولا خناقات. واذا بدك حتى ما تضجر جيب حنون معك. وبعدين نازل تقليد بكل العالم. سمعني كيف بتقلد درة. رافائيل. صف عمرك ما احلاكي. اوه خلص خلص مش مهضوم. بعطيك علامة بس صعب. حياتي. معقول يا حنان تكوني الليلة انت ورافائيل بدايرة الخطر؟ يا دلي شو رح تتسلي ساعتها يا درة. أوه لا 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 لا، أوه لا لا، هايدي الأماكن كلها مشتاقة ليكي. إيه رأيك يا أختي؟ مش وحشاكي الأماكن بمصر؟ لا مش وحشاكي. شكرا. الليلة رح بتقرر مصيرك. الليلة ليلة حاسمة رح تكون. 2 منكم رح تحل عليهم لعنة درة. مين قولكم؟ محمد أو مروان؟ أهلين. مروان أو محمد؟ محمد شو حاسس؟ حاسس بمصيبة. شو عم يقول لك إحساسك؟ أبيض يا أسود؟ أبيض. قمحة أو شعيرة؟ شعيرة. وأنت مروان؟ قولك مثل السجن اللي كنت فيه بال prime؟ هيك رح يكون مصيرك الليلة. يلا جهزوا حالكم. درة رح تحكي، درة رح تعلن الأسامي، درة قوية، درة رجعت تقول كلمتها. ال nominé الأول. يلا شغلوا لي الإذاعة ورقصوني على هندسة الصوت عباس، ومعكن خلف الميكروفون درة. درة وحشني ايه من ده اللي دايبة فيه، انا هموت عليه والله روحي فيه، واما بشوف عينيه يدق قلبي. ال nominé الاول رافائيل. ال nominé الثاني، احتفلنا بأول nominé وباقي ثاني nominé مع درة. در در، يلا رقصني يا عكس. عالطيب عالطيب، قرب قرب عالطيب، عالطيب عالطيب، دقلك شقفة من الطيب. عالطيب عالطيب، هو قرب قرب عالطيب، عالطيب عالطيب. حنان، هايدي، حنان، هايدي، هايدي، نسيم، نسيم، هايدي. اف، خلص، واحد من ثلاثة. ال nominé الثاني نسيم. الله. أكيد. أما ال nominé الثالث منقول له جيت وش جابك حبيبي من بعد طول المغيبي، من بعد طول المغيبي، حنان. ولا ناوي يا حبيبي تغرق الغرقان أكثر، تغرق الغرقان. ال nominé الثالث حنان. wow. Please control، بدي شنطة، شنطة بس ما بتساع أنا لثيابي. أنا يمكن هجوانح مضيعيني، الليلة في بس اثنين nominé، ما تركزوني، خطيتكم، ما هيك؟ ايه، ما بيصير لكم شيء. إذا ال nominé اثنين هن